السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة Arabic Developer. إذا في هذا الفيديو سوف نقوم بعمل مشروع رائع جدا، وهو عبارة عن إضاءة تتغير على حسب الصوت. إذا أنا الآن أتكلم أمام هذا الميكروفون أو الحساس الذي يقوم بإخراج فولتج للتحكم بالإضاءة على حسب الصوت. إذا قبل أن نبدأ، كالعادة لا تبخل علي بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد. كذلك لا تنسى مشاركة هذا الفيديو لكي تعم الفائدة، ودعونا نبدأ. إذا في هذا الفيديو سوف تحتاج إلى حساس الصوت أو Sound Sensor بالإنجليزية، الذي لدي لونه أحمر. هناك نوع آخر أزرق، ولكن يمكنك استعماله بنفس الطريقة. سوف تحتاج إلى مصدر للطاقة. هنا سأستعمل بطارية 3.7 فولت. يمكنك استعمال فولتج من 3 إلى 5 فولت أو حتى 6 فولت. كذلك سنحتاج إلى هذا الترانزستور للتحكم بالإضاءة. في البداية سأقوم باستعمال ال LED مع مقاومة 220 أوم لحمايته، ثم سوف أستبدله بهذه الإضاءة، وسيتم تشغيلها وإيقافها على حسب تردد الصوت. في البداية دعونا نرى كيفية استعمال هذا الحساس. إذن هو يعمل على فولتج 5 فولت تقريبا. سنقوم بتزويده بالبطارية 3.7 فولت، وهي كافية لتزويده بالطاقة. سنقوم بوصل القطب الموجب الخاص بالبطارية بالقطب الموجب، كذلك يسمى ال VCC في بعض الأحيان. لدينا القطب السالب هو الجراوند أو GND. سنصله بالقطب السالب الخاص بالبطارية لتغذية الحساس. ثم سوف نستعمل البين الموجودة على اليمين، مكتوب عليها DO أو Digital Output. إذن هذه ستخرج فولتج عندما يكون هناك صوت تم التقاطه من خلال الميكروفون. إذن هذا ميكروفون صغير موجود على هذا الحساس. كذلك يمكننا تغيير حساسية الصوت من خلال هذا البوتنشيومتر. كما ترون لدينا هنا قدم أخرى رابعة مكتوب عليها AO أو Analog Output. لن نستعملها في هذا الفيديو. هذه تخرج فولتج متناسق مع شدة الصوت. إذا كان لديك الحساس الأزرق سيكون لديك 3 أقدام فقط: الديجيتال أوتبوت الذي سنقوم بوصله بالترانزستور للتحكم بالإضاءة، القطب الموجب والسالب لتغذية الحساس. هنا سأستعمل البراد بورد لوصل هذه القطع. إذا دون كثير من اللغو، دعونا نتوجه إلى الحاسوب ورؤية كيفية عمل الدارة النهائية. وهذا هو الرسم الخاص بالدارة. كما ترون لدينا هنا بطارية 3.7 فولت. كما قلت يمكنك استعمال 5 فولت، ليس هناك أي مشكلة. لدينا القطب الموجب والسالب، هذه ستقوم بتغذية الدارة الخاصة بالمشروع. فمثلا سنبدأ بوصل الحساس. إذن هذا لونه أزرق، ولكن كالعادة نقوم بوصل القطب الموجب بال VCC أو القدم التي فيها علامة موجب. القطب السالب الخاص بالبطارية يذهب إلى GND. ثم سنستعمل الأوت الذي يتغير على حسب ما إن كان هناك صوت أو لا. إذن هذا سيقوم بإخراج فولتج عندما يكون هناك صوت. سنقوم بوصله بالترانزستور، وهذا يسمى NPN ترانزستور. يمكنك استعماله كقاطعة تقوم بوصل أو فصل هذان الطرفان على حسب ما إن كان هناك فولتج داخل إلى هذه القدم التي تسمى بيس. وهذا رسم آخر خاص بالترانزستور الذي لدي نوعه NPN. يمكن أن تجد عليه 2 آن مع هذا الرمز. كما ترون لدينا هنا 3 أقدام. القدم الموجودة في الوسط هي البيس، وهي هذه القدم. سنصلها بالأوتبوت الخاص بالحساس. القدم الأولى أو رقم 1 يسمى الإميتر، وهي الموجودة على اليسار. سنقوم بوصلها بالجراوند. والطرف الثالث سنقوم بوصله بالقدم السالبة الخاصة بالإضاءة. وبالتالي البيس أي الأوت الخاص بالحساس سيتحكم بهذان الطرفان الكولكتور والإميتر. عندما يكون هناك فولتج
سيتم وصل الكولكتور بالإميتر، أي ستكون لدينا قاطعة مغلقة، وبالتالي سيتم وصل الGND أو القطب السالب بالقطب السالب الخاص بالإضاءة ويتم تشغيلها. وعندما لا يكون هناك فولتج، أي عندما لا يكون هناك صوت، سيتم إطفاء ال LED أو الإضاءة. إذن كما تلاحظون هنا سنقوم بوصل الإميتر بالGND أو القطب السالب. البيس كما قلت سيذهب إلى الأوتبوت للتحكم بالإميتر والكولكتور. القدم القصيرة الخاصة بال LED أي القطب السالب سيذهب إلى الكولكتور، والقدم الأخرى سنصلها مباشرة بالقطب الموجب. كذلك تحتاج إلى إضافة مقاومة 220 أوم لحماية ال LED. إذن هذه هي الدارة. كما ترون لدينا هنا هذا الحساس. سأستعمل البريد بورد لوصل القطاع. الديجيتال اوتبوت موجود على اليمين. القطب الموجب هي هذه القدم، والGND مكتوب عليها G هي هذه القدم، ولن نستعمل القدم الرابعة. لنقوم بوضعه على البريد بورد، وسأبدأ بتزويده بالطاقة باستعمال البطارية. سأصل القطب الموجب الخاص بالبطارية وهو السلك البرتقالي بالقدم الموجبة الخاصة بالحساس، والقطب السالب يذهب إلى الGND. والآن تم تشغيله. يمكن أن تجد أن هذا ال LED مشتغل. عندها ستحتاج إلى تدوير البوتنشيومتر إلى اليسار حتى ينطفئ، وعندما أصدر صوت يتم تشغيله. لا يمكنك رؤيته مبدئيا. إذن يمكنني تقليص حساسية الحساس بتدويره إلى اليمين. كما ترون اشتغل. سأقوم بتدويره قليلا إلى اليسار، وهذا هو الحد الأدنى. الآن سوف نستعمل الأوتبوت طبعا من خلال الترانزستور. هذا هو ال NPN ترانزستور. البيس هو الموجود في الوسط. هذا هو الإميتر الذي سنقوم بوصله بالجراوند أو القطب السالب، والطرف الموجود على اليمين سنصله بالقطب السالب الخاص بال LED أو الإضاءة على حسب ما تريد. إذن سأقوم بتثبيته بهذه الطريقة، وسأبدأ بأخذ الأوتبوت الخاص بالحساس مكتوب عليه DO أو Digital Output. سأصله بالبيس للتحكم بالترانزستور، ثم سأخذ سلك آخر وأصل الGND أي القطب السالب. طبعا يمكنك وصل الأسلاك بصفة مباشرة، وأضعه في الإميتر. وأخيرا سنقوم بإضافة الإضاءة. يمكنك استعمال ال LED كما قلت، ولكن لنبدأ بهذه الإضاءة هي أفضل. كما قلت القطب الموجب نصله مباشرة بال VCC أو القطب الموجب الخاص بالبطارية، وذلك من خلال البريد بورد. يمكنك أيضا وصله من هنا مباشرة. وأخيرا القطب السالب سنصله بالكولكتور الخاص بالترانزستور. عفوا سأقوم بوضع الإضاءة من هنا لكي تتمكن من رؤيتها. هذا هو القطب السالب، والقطب الموجب يذهب إلى القطب الموجب. والآن أنهينا وصل كل هذه القطع. دعونا نقوم بتجربته. وكما ترون عندما أصدر صوت قريبا من الحساس أو الميكروفون الإضاءة تتغير. إذن أرجو أن يكون قد أعجبكم هذا الفيديو، وأراكم في الفيديو القادم.